طبعا التمرين اللي بعده حيكون بهذا اللي هو اسمه row، seated row، واللي اسمه بالعربي le dive، تمام. طبعا هاد بده وزن، بالنسبة لكم انتم مبتدئين وزن مو تقيل، خفيف، لانه حيكون التركيز اهم من الوزن. انت كمبتدئ تشد بهي الطريقة، اجريك مو هيك، مو straight ولا كتير مطعوجين، بالنص between، تمام. ثبت الجلسة القاعدة، تنزل هيك، تسحب لتحت لعند الصرة، وصلت لهون تسحب لعند الصرة، وين الصرة تسحب لعندها وبتعمل squeeze، وبتعمل شوي شوي، رجع رجع شوي شوي، وف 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 وف. سحبت، ظبطت الجلسة.